واليوم أكيد تتساءلوا ليش أنا ولد. okay، هلا الخطة أنا بدي أسأل بنات إنه زي أنا بحبك أنا بحبك. so إيش راح أعمل؟ أول إشي حالي مش cool، so bye bye أشياء cool ولد. so راح نجرب نحكي لها hi hi hi. لو سمحتي ردي علي، I love you. okay bye bye، خلاص bye. نشوف ناس تانيين. hi hi، ليه why؟ أنا ولد، أنا ولد عن جد. خلينا نسأل ناس. انتي انتي لا. hi، أعملك love like like. حبيني. Let's go to my house. تعرف إذا رح تتجن. فكرتها رح تكرهني. تعي على بيتي، اجي معي. Let's go to my house. احكي like. عملت لك like انت اظن. Come here, come، لا come، ولا come come. تعي لا تعي بقول لك. اخ شكل الحياة، ليش ما حكيت لك come ما اجت؟ خلاص لا لحظة بدي أسأل. hi رح أسألك. hi، لا hi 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 hi. أعطيها قلب، شوف إذا حتى تقرب. لا لا تصبر علي. Come to my house إذا بتعرفيني. تطلعي على ال تعي. تعي تعي معي. okay هي فكرتني ولد اكيد حنجن هون. sorry، انا ولد رح اكون يعني. وينها؟ oh my God وينها؟ وين؟ sorry بس احكي معك والله العظيم لا تزعلي مني، بس لحظة لحظة استنيني لحظة بس استناها. Wait a minute، وينها؟ اخ وينها؟ يا احكي لي وينها، وين راحت هذه؟ ليش صاروا العالم يكرهوني يكرهوني؟ يا الله انا واقفة هيك، انا واقفة. hi sorry for interrupting او شو بعرفني شو. هيها. sorry بس. okay تعي. okay يلا. wow شكلي مقرف. شكلي ولد. شوفوا كيف حالي، كيف شكلي الرائع. عملت لك like. so لحظة رح أغير شكلي لبنت مقرفة. بدي أعرف العالم كيف رح يحكوا لي، كيف رح يكون شكلي. كيف العالم رح يحبوني اصلا؟ شكلي مقرف كثير. بس هيك ولا هذا، لا ما بديش يطلع لي الهاد. so بس هيك، وبدي اشوف ولد هلا. اها، hi hi. Sorry فكر ما بحب حدا، بس هذا للفيديو. اهلا، hi. انا بس بدي اسأل اذا بحبوا العالم هيك يكون شكلي popular ام هذا. So انا بس بسأل. اوبا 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 اوبا، بدي واحدة يحبني. ليش هيك؟ حم حم حم. هلا. My God. يلا. Oh my God، صرت بنت، صرت تكرهني اكيد. خلينا نسأله، هذا بنت ام ولد؟ Sorry بس انا لازم اسأل. Sorry اذا ازعجتك، بس رح اعمل اشي فضايح. راحت. Wow، حبني حدا يحبوني، شو اعرف للفيديو. انا sorry بس راح اخذلك، انا اسفة. و و hi. Okay هيك please حبني، بدي اعرف للفيديو. Friend معي 50 واحد. So انا اسفة. شكلي حغير شكلي. طيب حغير شكلي ونعرف اذا رح اعمل له قلب مرة تانية، ونعرف شو رح يحكي، نعرف شو رح يحكي، شو رح يحكي عن جد، شو رح يحكي. يحكي يا انا اسف، انا اسف، ما كان قصدي، لا تزعلي مني. هاد هيك نحمل. احكي معي، ليش بطنشني؟ Okay bye bye. Come to my house. لحظة استني استني استني. Let's go to my house. انت شرير، هاي كويسة، تعي معي. هذا بيتي، ادخلي فيه، ادخلي. أنا آسف يا صديقتي بس أنا عم بعمل فيديو. مسكينة، لازم أشوفها، مسكينة عن جد مسكينة. Bye bye، خذوا هوا، كلوا هوا كمان. Sorry أحكي لك sorry for ما نجحت خطتي. حغير، حكون ليش؟ أنا آسفة عن جد آسفة، أنا كنت بعمل فيديو ما نجح معي. Yay شكرا. هلا شو نعمل؟ شو نعمل؟ شو نعمل؟ نشوفكم في الفيديو الجاي، bye.